بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك الأمان يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأسألك الأمان يوم يعض الظالم على يدي يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. وأسألك الأمان يوم يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. وأسألك الأمان يوم لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق وأسألك الأمان يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. وأسألك الأمان يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. وأسألك الأمان يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شان يغني. وأسألك الأمان يوم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببني وصاحبتي وأخي وفصيلتي التي تروي ومن في الأرض جميعا ثم ينجي. كلا إنها لظى نزاعة للشوى. مولاي يا مولاي أنت المولى وأنا العبد
هل يرحم العبد إلا المولى؟ مولاي يا مولاي، أنت المالك وأنا وهل يرحم المملوك إلا المالك؟ مولاي يا مولاي، أنت العزيز وأنا الذليل، وهل يرحم الذليل إلا العزيز؟ مولاي يا مولاي، أنت الخالق وأنا وهل يرحم المخلوق إلا الخالق؟ مولاي يا مولاي، أنت العظيم وأنا وهل يرحم الحقير إلا العظيم؟ مولاي يا مولاي، أنت القوي وأنا وهل يرحم الضعيف إلا القوي؟ مولاي يا مولاي، أنت الغني وأنا الفقير، وهل يرحم الفقير إلا الغني؟ مولاي يا مولاي، أنت المعطي وأنا وهل يرحم السائل إلا المعطي؟ مولاي يا مولاي، أنت الحي وأنا وهل يرحم الميت إلا الحي؟ مولاي يا مولاي، أنت الباقي وأنا الفاني وهل يرحم الفاني إلا الباقي؟ مولاي يا مولاي، أنت
أنت الدائم وأنا الزائل، وهل يرحم الزائل إلا الدائم؟ مولاي يا الرازق وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرازق؟ مولاي يا الجواد وأنا البخيل، وهل يرحم البخيل إلا الجواد؟ مولاي يا المعافي وأنا المبتلى، وهل يرحم المبتلى إلا المعافي؟ مولاي يا الكبير وأنا الصغير، وهل يرحم الصغير إلا الكبير؟ مولاي يا أنت الهادي وأنا الضال، وهل يرحم الضال إلا الهادي؟ مولاي يا أنت الرحمن وأنا المرحوم، وهل يرحم المرحوم إلا الرحمن؟ مولاي يا مولاي أنت السلطان وأنا الممتحن، وهل يرحم الممتحن إلا مولاي يا مولاي؟ أنت الدليل وأنا المتعين، وهل يرحم المتحير إلا الدليل؟ مولاي يا مولاي أنت الغفور وأنا
المذنب وهل يرحم المذنب إلا الغفور. مولاي يا مولاي أنت الغالب وأنا المغلوب وهل يرحم المغلوب إلا الغالب. مولاي يا مولاي أنت الرب وأنا المربوب وهل يرحم المربوب المتكبر وأنا الخاشع وهل يرحم الخاشع إلا المتكبر. مولاي يا مولاي ارحم وارض عني بجودك وكرمك وفضلك يا ذا الجود والإحسان والطول والامتنان برحمتك يا